ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب كل حاجة تبقى تمام عندكم والدنيا كلها تبقى كويسة. انا بعرفكم بنفسي مبدئيا، معاكم رنا داوود. انا مهتمة جدا بمجال البشرة والسكين كير والشعر، وبعمل ريفيوز عن اي منتج انا بجربه وبلاقيه كويس. انا بقدم لكم ريفيوز عنه، بحيث اي بنوتة هتيجي تدور عن كريم او سيرم او شامبو او اي حاجة وعايز تعرف المعلومات الكافية عنه، هتلاقيها هنا معايا ان شاء الله في القناة بتاعتي. ولو مش لقيته تكتب لي في الكومنت انا عايزة ريفيو عن المنتج الفلاني وانا هشتريه ان شاء الله واعمل لكم ريفيو عنه. ده اولا. تاني حاجة، النهاردة انا هتكلم معاكم في موضوع حلو جدا ومهم جدا. النهاردة كان اول يوم للسنة الدراسية لعام 2020. كل سنة وكل بنوتة طيبة، وكل سنة وكل ام طيبة بتهتم باولادها. انا هتكلم معاكم النهاردة عن ازاي ان احنا نهتم ببشرتنا او بشعرنا في بداية العام الدراسي، لان الموضوع ده مهم جدا بالنسبة لنا. اول حاجه هنتكلم عليها ان احنا هنقسم اعمار البنات اللي هنتكلم عنها. يعني عندنا ايه؟ اول حاجه البنوتات الصغيرين العسولات اللي هم من سن 3 سنين لحد سن 12 سنه او 10 سنين، ومن 10 سنين بقى لحد وانت طالعه لسن مثلا 16، وبعد كده سن الجامعه، وبعد كده سن البنات اللي بتشتغل او كده. يعني عندنا اقسام البنات 4. تمام. طبعا الاختلاف بيكون مختلف في الاهتمام. السن الصغير اللي هو من سن 3 سنين ل 10 سنين بيبقى الاهتمام بيبقى على الام هي اللي بتبقى مسؤوله عن الشعر، عن البشره، عن الحاجات دي. كل ما البنوته بتكبر بتبدا تساعد امها في الاهتمام بشعرها وبشرتها بالكلام ده كله. اول نصيحه انا هنصحك بيها هو النوم بدري. لازم قبل الدراسه مثلا باسبوع تبداي تظبطي مواعيد نومك، تبداي تصحي بدري، تنامي بدري. على دخول الدراسه تلاقي الدنيا اتظبطت معاكي والنوم مظبوط. ليه الكلام ده؟ لان الجسم بيحتاج 8 ساعات من النوم المتواصل. طيب ليه؟ قله النوم بتعمل ايه؟ قله النوم بتعمل مشاكل كبيره جدا يا بنات في البشره او في الشعر. قله نوم معناها قله كولاجين، يعني معنى كده بهتان في البشره، عدم نضاره، غمقان، كل حاجة تتخيلوها، هالات سودة. كل المشاكل اللي بتيجي لبشرتنا مبدئيا بدايتها هو نقص الكولاجين. ونقص الكولاجين بيجي اول حاجة عن طريق نقص النوم، عدد ساعات النوم، او ان احنا ننام متاخر ونصحى وقت بدري والكلام ده كله. فلازم ان احنا نظبط نومنا بحيث ان احنا ننام اقل حاجه 8 ساعات متواصل، مده كافيه. تاني نصيحة مهمة جدا يا بنات هو الفطار. وجبة الفطار مهمة جدا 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 لصحة بشرتنا وصحة شعرنا. يعني البنات سنهم صغير بيجوا مامي تقعد تتحايل عليهم، يلا عشان نفطر، ما يرضوش. طب انا هبقى افطر في الكلاس. لا، الكلام ده كله مش مظبوط. انت لازم تاخدي وجبة فطار كاملة متكاملة فيها كل البروتين والخضار، ووجبة كاملة في البيت قبل ما تنزلي، سواء للجامعه، لشغلك، للمدرسه. وبعد كده وقت السندوتشات اللي بتبقى معاكي في اللانش بوكس دي وقت البريك، دي وجبه تانية زي سناكس كده او حاجه بسيطه تبقى الساعه 12. لكن وقت الفطار لازم ان انت تفطري فطار صحي متوازن. قله الفطار بتسبب مشاكل برضو. تالت نصيحة مهمة جدا يا بنات هو غسيل الأسنان. احنا لازم نغسل أسناننا يوميا علشان ما يحصلش مشاكل تسوس أو أي مشاكل فيها، وعلشان كمان ريحة الفم بتاعتنا تبقى كويسة كبنات. ما ينفعش أبدا إن انتي تتكلمي مع واحدة زميلتك أو المستر بتاعك أو الماسس بتاعتك يبقى مشمئز من طريقة كلامك. فلازم يوميا إن احنا نغسل أسناننا. رابع حاجه معايا اليونيفورم. لازم ان انت تغيري اليونيفورم بتاعك يوميا. بمعنى ايه؟ ان انت لازم يكون عندك واحد تاني وتغيري فيه، يا اما ان انت لو مش معاكي امكانيه ان انت تجيبي 2 يونيفورمز ان انت ممكن ان انت تغسليه يوميا. طيب بالنسبه لبنات الجامعه ما عندهمش مشكله للكلام ده، انت لازم تغيري الطقم بتاعك يوميا. خامس حاجه مهمه جدا للاهتمام ببشرتنا او بنفسنا هو الشعر. انا بشوف بنات صغيرين سنهم صغير كتير جدا رايحين المدرسة وغاسلين شعرهم ومسرحينه ومبسوطين منه. طيب انا عايزاكي توقفي الفيديو دلوقتي وتنزلي تكتبي لي في الكومنت انت بتعملي كده ولا لا. وسؤال تاني، انت لما بترجعي من المدرسة بيبقى شعرك هل بيبقى كويس ومحتفظ زي ما كان ولا بيبقى هايش؟ اكتبي لي في الكومنت، اعملي بيوز واكتبي لي في الكومنت الجواب وارجعي لي تاني. الموضوع ده غلط خالص، سواء البنت اللي بتعمله او الام بتعمل لبنتها كده، غلط خالص الموضوع ده. ما ينفعش ان انت تغسلي شعرك
قبل ما تنزلي للمدرسة أو للكلية أو الكلام ده خالص، لأن أولا بيبدأ يعمل ريحة مش كويسة. الشعر انتي بتغسليه قبل ما تنامي، بتاخدي شاور دافي قبل ما تنامي وتبدأي تغسلي شعرك كويس كده وتجففيه، وتبدأي ان انت تعمليه مثلا ضفيرة علشان ما يكونش عقد وانتي راحة تنامي. طيب هو معنى كلامي ده ان احنا نغسل شعرنا يوميا قبل ما ننام؟ لا خالص. غسيل الشعر بيكون مرة واحدة بس في الاسبوع، بالكتير قوي لو شعرك دهني تغسليه مرتين بس في الاسبوع، وطبعا ما تغسليهوش الصبح وانتي رايحة، لا احنا بنغسله قبل ما بننام. طيب ايه التسريحات المناسبة اللي بنقدر ان احنا نسرح بيها شعرنا واحنا رايحين المدرسة؟ اول حاجة انتي لازم ان احنا بنسرح شعرنا تسريحات بسيطة خالص ومناسبة للمدرسة، يعني مثلا ضفيرة، ضفيرتين، ديل حصان. ما ينفعش ابدا ان انتي تسيبي شعرك وانتي رايحة المدرسة، تصرف غلط جدا. طيب ينفع ان احنا برضو نعمل قصة على شعرنا واحنا رايحين المدرسة؟ ايوه، هي بتبقى شكلها حلو، بس بيحصل ايه بعد كده؟ حلوة ساعة اتنين، بعد كده بتبقى تتنكش ويبقى شعرك هايش وشكله مش لطيف. دي تاني حاجة. طيب احنا بنحط ايه على شعرنا واحنا رايحين نسرحه الصبح واحنا نازلين رايحين المدرسة؟ بتحطي كريم خفيف خالص، او مثلا ليفن، اي منتج او سيرم، حاجة تبقى خفيفة خالص، لان انتي ممنوع الزيوت خالص، لان انتي لو حطيتي زيوت او اي منتجات تقيلة على شعرك هيبدأ شعرك يلم تراب فيبدأ يتوسخ وتبدأي تحتاجي ان انتي تغسليه كل شوية. تمام كده؟ يبقى احنا اتكلمنا عن غسيل الشعر، التسريحات المناسبة، بندهن ايه على شعرنا الصبح واحنا رايحين المدرسة. كمان قص الشعر، المفروض علينا ان احنا نبدا نقص شعرنا قبل العام الدراسي بحاجه بسيطه، بكام يوم، ب4 ايام، باسبوع بالكتير. انت لما بتقصيه بتمنعي التغصف منه خالص وبتظبطيه، بتيجي مثلا وتظبطي القصه بتاعتك، بتبقى الدنيا مرتاحه معاكي في بدايه الدراسه. ما ينفعش مثلا ان احنا اول ما نبدا الدراسه بعدها باسبوع باتنين نبدا نقص شعرنا، لا، انت هتقصيه اول الدراسه، مش هتحتاجي ان انت تقصي منه وتروفه الا بعدها بشهرين او ب3 شهور، فده هيبقى مناسب جدا ليكي. خامس نصيحة أنا بنصحها لكم، كلنا بنتعرض كأمهات بنلاقي مشاكل كتيرة جدا في شعر بناتنا أو كبنات صغيرين لحد سن الجامعة، وساعات برضو في الجامعة إن أنت ممكن لا قدر الله بتلاقي بعض الحشرات في شعر بنتك. طب حل المشكلة ديت إيه؟ حل المشكلة دي إن أنت لو اتبعتي النظام اللي أنا بقوله لك مش هتلاقي حاجة زي دي. وكمان في حاجة كمان، زيت شجر الشاي. زيت شجرة الشاي ده ريحته نفاذة جدا وهو الحل المناسب لحشرات الشعر، وممكن تستخدميه كوقاية. طب احنا بنستخدمه ازاي؟ يا اما قبل ما تغسلي شعر بنتك بتعملي حمام زيت منه وتحطي معاه زيت تاني زي زيت زيتون، زيت جرجير، وتستخدميه كحمام زيت، وكده بتعملي وقاية لشعر بنتك. يا اما الصبح وهي نازله يوميا او كل مثلا يومين بتبداي تحطي ورا ودانها من هنا ومن هنا بنظافه الودان، تحطي نقطه هنا ونقطه هنا. ده هيمنع اي حشرات ان شاء الله تيجي لشعر بنتك. والحشرات دي بتيجي مش من قله النظافه بتاعت البنات زمايلها ولا الكلام ده، لا خالص، هي ممكن تيجي من الحر، من العرق، لان البنات بتعرق كتير جدا وبيبقى شعرها طويل. طيب دي خامس حاجه. سادس حاجة، ممنوع خلال فترة الدراسة ان انت تستخدمي مجففات او سشوار او بيبليس لشعرك. انا ما بفضلش الحاجات دي نهائي سواء دراسة او اجازة. طيب البديل بتاعها ان احنا نهتم بشعرنا. طيب والافضل كمان في فترة الدراسة ان احنا ما نعملش الموضوع ده خالص. احنا ما بنستخدمش ولا مجففات للشعر ولا بيبليس ولا سشوار خالص للشعر في فترة الدراسة. النصايح اللي انا اتكلمت معاكم فيها دي تخص البنات الغير محجبات والبنات المحجبات، بلس ان البنات المحجبات لازم تستخدم بندانة قطن تبقى ما بين الشعر وما بين الطرحة علشان او الاشارب علشان ما يسببش مشاكل في شعرها، ولازم تكون قطن. وتحاولي دايما ان انت تختاري الطرح او الاشاربات اللي خامتها قطن علشان ان هي بتبقى كويسه معاكي وبتبقى خفيفه. ما تحطيش اكتر من طرحه علشان ما تضريش بشعرك وما يعرقش كتير. تمام كده؟ يلا بينا نعرف طرق العنايه بالبشره خلال فتره الدراسه. اول حاجه احنا اتكلمنا عليها مبدئيا هو النوم بدري. النوم بدري مهم جدا لبشرتك عشان تبقى بشرتك كويسه. تاني حاجه الفطار الصحي المتوازن، دي تاني حاجه. تالت حاجه ان احنا اول ما بنصحى
اوعي تستخدمي اي صابون على بشرتك. احنا بنستخدم غسول طبي، ومش اي غسول برضو، احنا لازم نستخدم الغسول يكون غسول طبي او غسول بتلاقي مكتوب عليه خالي من السلفات، البارابين، الكحول، كل المواد الكيماويه دي مضره جدا بالبشره. طيب احنا بعد ما بنغسل وشنا بالغسول بنعمل ايه؟ زي ما قلت لكم بنبدا نصلي، وبعد ما بنصلي بنبدا نستخدم سان بلوك. السان بلوك مهم جدا لبشرتنا خلال فتره الدراسه، ومش معنى ان انت حطيتي سان بلوك ان انت لازم تقفي في الشمس، لا خالص. والسان بلوك مش معناه برضو ان انت طول ما انت قاعده في الكلاس يعني مفيش سان بلوك، لا بالعكس. السان بلوك بنحطه طول ما انت بره البيت بتفضلي حاطاه، حتى لو انت في البيت وبتتعرضي للحراره لازم تحطي سان بلوك. كمان نصيحة مهمة يا بنات، هو ان الصن بلوك لازم بنحطه قبل ما ننزل من البيت بتلت ساعة. يعني انت بتحطيه الاول وبعدين تبداي تلبسي اليونيفورم بتاعك او اللبس اللي انت هتلبسيه، وتبداي تفطري او تعملي اي حاجة وتبداي تنزلي بعد ما حطيتي الصن بلوك بتلت ساعة. الصن بلوك بيحمي بشرتنا جدا من أشعة الشمس الضارة، لأن أشعة الشمس دي ضارة جدا ببشرتنا، بتسبب مشاكل كتيرة جدا، منها البقع الداكنة، منها الغمقان، مشاكل كتيرة جدا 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 بتسببها أشعة الشمس، واللي بيحميها الصن بلوك. كمان نصيحة مهمة جدا، ما تحطيش ورا الصن بلوك أي حاجة خالص. احنا بنحط الصن بلوك لوحده، علشان يجيب مفعوله لازم الصن بلوك يتحط لوحده ومش معاه اي حاجه خالص. ممكن تحطي قبليه سيرم مفيش مشكله، لكن بعده علشان يجيب نتيجه لازم ان احنا نحطه ايه لوحده. خامس حاجه، البنات بتوع الجامعه، ده مخصص للبنات بتوع الجامعه. ما تحاوليش ان انت تحطي فاونديشن وكونسيلر وباودر وكل الحاجات دي على بشرتك وانت نازله الصبح رايحه الجامعه. تحطي حاجات خفيفه على عينك او على شفايفك، بيبقى كده شكلك جميل ورقيق وسامبل جدا، وكمان بتحمي بشرتك من اي مشاكل. صن بلوك اونلي. حاجة مهمة جدا يا بنات، هو ان الصن بلوك لازم تجدديه على بشرتك كل ساعتين. طب انت تعملي الكلام ده ازاي وانت في المدرسة او في الكلية؟ ممكن تقدري تدخلي تغسلي وشك وتبداي تحطيه تاني، او الافضل ان انت تستخدمي وايبس، يبقى معاكي وايبس دايما هتنضفي بيها بشرتك وتبداي تحطي الصن بلوك. في وايبس مخصصة لتنظيف البشرة. اخر حاجة في الصن بلوك، البنات الصغيرين اللي هو من سن 3 سنين لحد 12 سنة في صن بلوكس مخصصة للأطفال وللسن ده، وتقدري تسألي عنها في الصيدليات. بنستخدم ايه كمان مع الصن بلوك خلال اليوم؟ بالليل بتبدأي تحطي كريم ليلي المناسب طبعا لبشرتك، ويفضل يكون طبي قبل ما تنامي، وبعدين تنامي وقت عدد الساعات الكافية. كده انت بتحمي بشرتك من كل حاجة وبتغذيها وبترطبيها ترطيب كويس. تالت حاجة للاهتمام بالبشرة ان احنا بنعمل ماسك طبيعي مرة اسبوعيا، ومرة تانية ماسك تقشير. الماسك الطبيعي اللي احنا بنعمله ده لازم يبقى مكوناته طبيعية، حتى ماسك التقشير ممكن ان هو يبقى طبيعي، زي ماسكات طبيعية زي الزبادي، الترمس، الرز. هبقى اعمل لكم ماسكات الفيديوز اللي جاية كتيرة جدا، ماسكات طبيعية تقدروا تحطوها على بشرتك. طب انت ما تعرفيش ماسكات طبيعيه او ماسكات تقشير طبيعيه؟ استخدمي اي نوع يكون فيه مقشر يكون كويس، تبقى مره اسبوعيا في فتره اجازتك. حب الشباب، مشكله حب الشباب يا بنات بتواجه البنات اللي هم بيبقوا في سن المراهقه، البنات الحلوين الصغننين دول اللي بيبقوا في سن من 16 كده يبدا يطلع لهم حبوب ولا حاجه. اياكي تقربي من الحبايه كده وتغطيها وتفتحيها وتعملي كده. انت لو عملتي كده وشلتيها اولا بتنزل حاجات مش كويسه مش لطيفه، وبعدين بعد ما الحبايه تروح بتسيب الاثر. البقعه الداكنه السمرة ديت اللي من الحبايه بتيجي من ان انت لعبتي فيها. تمام، بيظهر لك حب شباب، سيبيه خالص، انسيه كأنه مش موجود. متضايقه منه ما تبصيش في المرايه علشان ما تتضايقيش اكتر، وسيبيه وانسيه خالص لحد ما يروح لوحده. كويس كده. طيب هو الموضوع ما جاش معاكي وما حصلش وبيطلع كتير، ممكن انت تروحي لدكتور جلديه يتعامل مع الموضوع، هيكون افضل. سادس نصيحة معايا يا بنات، هو إزالة الشعر الزائد من الوجه. المفروض ان انت بتعملي الموضوع ده مش قبل الجامعة بيوم، الكلام ده مخصص لبنات الكليات، بنات الجامعة. المدرسة لا، ما ينفعش الموضوع ده خالص، لان بيبقى له مشاكل هنتكلم عنها. تمام، انت بتعملي الكلام ده مش قبل ما تروحي الكليه بيوم، لا خليها قبلها بيومين، لان انت لما بتتعرضي لاشعه الشمس وانت عامله الموضوع ده بيسبب تهيج جامد جدا في البشره، وممكن البشره تقلب لا قدر الله لبشره حساسه او مشاكل جلديه. تاخدي بالك من الموضوع ده.
البنات الصغيرين انا ما انصحكوش ابدا بازاله الشعر الزائد من الوجه، لان الموضوع ده كل ما بتعمليه وانت صغيره كل ما بيأثر عليكي بعد كده، ويبدأ يظهر خطوط دقيقه في بشرتك. فانت ليه انت مستعجله على ايه؟ ما تستعجليش، انت هتعملي كل حاجه حلوه ان شاء الله. خلاص كده انا قدمت لكم كل النصايح المهمة جدا لطرق العناية بالبشرة والشعر في العام الدراسي، سواء للبنات الصغيرين اللي المامز هتمشي على الخطوات دي، او البنات الكبار شوية اللي يقدروا يعملوها، وبنات الجامعة. يا رب تكونوا استفدتوا معايا، ولو في اي سؤال او اي استفسار اكتبوا لي في الكومنت هرد عليكم على طول. وما تنسوش سبسكرايب للقناة وفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل الفيديوز الجديدة اللي بقدمها. كان معاكم رنا داوود.